قال حسان بن ثابت رضي الله عنه هذه الأبيات: أغر عليه إلو النبوة خاتم من الله مشهور يلوح ويشهد. أغر عليه إلو النبوة خاتم من الله مشهور يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد. نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل، والأوثان في الأرض تعبد. فأمس سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند. وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد. وأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد.